والله ما تروح والله ما خلنا انا عندي فعالية. يلا فعالية. اي يا سلام، ملينا الحين ذا الحين كله صوت سوالف. اول مرة ضيف، خلينا نسوي فعالية يا طوال العمار اللي هي مجنون الضيف هذا، مجنون. لا اللي يقول فيها مثلا تبدا بواحد صح؟ اي حلو، في رقم اللي ما يقوله واحد، اللي يقوله منكم يطلع. 5. طيب مثلا 5، يلا 5 ما رد. نبدا من عند مضاف، بعدين من عندي وعلى الدور على هاي، بس بسرعة بسرعة ما في. يلا بس ما تطول، تفكر ما في. 1 2 لا تبدا 1 انت بس 1. اي كل واحد رقم 1. 1 2 3 4 5. طلعت. دقيقة ترى ما فهمت اللعبة. مو بشغله، مو بشغله، ما فهمت اللعبة والله ما سمعت. يلا عشان نعدي ربعي راح تعاد اللعبة. 5 500 5 مليون ترى ما فهمت شيء فيه. لا تقول 5، ما فهمت، ما سمعت. لا تقول 5 ولا تقول 10 ولا تقول 15 ولا تقول 20. لا ولا 50، لا 20 تقول. 5 15 25 55 5. يلا 1، يلا سريع اللي سريع. فيه رقم 5 لا تقوله. يلا 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 13 16 14. طيب برا كان 14. والله 14 نسيتها. دقيقة نسيتها. في فرق بين انا اقول 14 انت تقول 14 ليه؟ كيف كيف؟ خلاص عاد 14 14 16 14 14. يلا سن عليك، صح صح يا قلبي. اعطوني ماي. لا لا يلا اجين يلا بس ترى الحين ورب الكعبة ما في عادة. ورب الكعبة خلاص خلاص صيد اللهجة. يلا يلا 1 عليك والله ما يرحمك اقسم بالله. 3 4 6 7 8 9 10 11 اثنينكم 11 11 11. يلا كم؟ يلا كم؟ 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 26 27 28 29 30 31 32 34 36 37 38. هو قال 38. هو انت قلت كم؟ 37. 37. 38 تقول 39. حبيبي خلاص اللعبة هذه يا اخي ما في احد يطلع. ها؟ 41. المفروض عز وحسن يطلعون ترى عشان نختصر. 41 42 حتى انا ضاع الرقم ببالي. برا انت بعد. يلا يلا انا اطلع. يلا لا دقيقة 42 42 كم اسرع اسرع. 43 44 46 47 48 49 60 61 62 فقط 63 64 66 67 68 69 70 71 72 73 74 76 77 78 79 80 81 82 83 84 86 87 88 89 91. برا هذا عطى 90. دقيقة يرحمك الله حبيبي. والله فيها 5 والله فيها 5. برا برا. خلاص خلاص. وش رايك؟ غير خلاص. ايه من جد. طويلة اللعبة. الين 20. عندي والله عندي لعبة. يلا 20. عندي لعبة. الين 20 حلوة دي. قول دي عندي لعبة. يلا احنا بنقسمها فريقين 3 3. حلو. طيب قوموا بشرح لكم. قوموا. تعبنا ذا بيتعبنا ذا بيتعبنا. صفين. يلا صف. نلعب على الجاز وعن صفر صفر.